يتخذ في عز جلاله صاحبة ولا ولد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. وأشهد أن أمير المؤمنين وإحدى عشر من أولاده حجج الله على الخلق أجمعين. وأشهد أن الموت حق والقبر حق والصراط حق والميزان حق والجنة حق والنار حق وسؤال نحيرا ومنكرا حق. وأن الله يبعث من في القبور. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك على محمد وآل محمد وترحم محمدا وآل محمد وتحنن على محمد وآل محمد كأول ما صليت وباركت وترحمت وتحننت على إبراهيم وآل إبراهيم. وصل على الأنبياء والمرسلين والملائكة المقربين وعبادك الصالحين. وصل على أئمة المسلمين وحجج الله على الخلق أجمعين سيما حجة الله على الخلق أجمعين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك غافر الخطيئات وماحي السيئات ومبدل السيئات بالحسنات إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. الله أكبر. اللهم إن هذا المحج قدامنا عبدك وابن عبدك وابن أمتك نزل لك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منه إلا خيرا وأنت أعلم به منا. اللهم هذا عبدك ناصيته بيدك محتاج إلى رحمتك وأنت غني عن عذابه. اللهم أصعد بروحه إلى أعلى عليين احشره مع من يتولاه من الأئمة المعصومين واخلف على أهله في الغابرين وارحمه وإيانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عفوك عفوك عفوك. اللهم عفوك عفوك عفوك. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله أكبر.